عم السلام عليكم حبايب قلبي، تحياتنا لكم عيني شباب. شوفوا هاي المقاتلات شباب، هاي على الصفحة الجديدة، هاي صلاة على محمد وآل محمد. شباب ذني يطيرن بكربله بالحر يطيرن. هذا الحمام شباب، شباب عمره 2.5 سنين. انه مو 2.5 سنين، 2 و8 اشهر. هاي الطيور شباب، وبيهن 6 فحله 1.5 سنة عدل. شوفوا هاي المقاتلات بين هذا الفيصلي، هذا الاشقر الفيصلي، بين هذا الحبش صفراوي. شباب ذني 20 فحل ينحسبن 19، بيهن واحد معوق ريشه منا ومنا ذبه. الحمامات ما نازلات باب البيت، عيالهم طلاب الله يشهد. شباب ذن الحمامات تجي تشبكين كيلو شبك بحمام وتاخذهن، الله يشهد ما مشبوبات باب البيت، ما مشبوكات. منزليها تجي تنزلها فكها بيدك، ما حد يفيدك، فكها وشبكها بحمام واخذها. وحارتها قوية تطير بكربله. هاي الطيور يم الحور ما بيها نيشان همين. افتح افتح عيني. هاي صلاة على محمد. هذا جناحه شباب، هاي العصر همين. تجي الصبيح على الهزيمة همين. هاي الطيور. هاي الطيور. اللي يريدها بخير ويتدلل. وهاي حارتها، شوفوا هذا الحر سلام الله على الحور. هاي الطيور. وهاي حمام حسين، وهاي طيور حسين دلال، تحياتنا لابو علي. هاي طيوره شوفوها، بطل من ابطال كربلاء. هاي الطيور. وهذا الحمام شوفوه. شوفوها صارت تور. اللي يدور تور هاي التور شباب، اللي يدور تور هاي التور. وهاي الساعة ب43 دقيقة. تحياتنا لكم وثمان الله على المقطع الثاني.